عباس، كان هنودي احسن منك. يوم جابوا لي بسيبسات ودهن حر وقيمر وروبه ولبن وحليب، وانت قاعد هنا، وين الحوت وين الطيار؟ دول لوقية. اليوم بيمن مغسل بسفين وجهك مدبر وانت كنيسه. بابا، ترى اقول تاكل. انت عباس، انت اخوي. صلوات على محمد، عندهم جهال، عندنا عبوسي. هنودي خخر، ايش فيك هنودي؟ قلنا هاي براس السنه من تكشف. على ابوك بعد بحروفك، والله وما اشوفك. قلت بالهايم، قلت بحبابي، قلت بحبابي. كانك هذا البطل ابو راس المدوحس، راسك كنه مميه. شو واقع قذلته. مزينينك بخاشوقه. ابو عراق. انت ماخذ مقص بوجهك شو؟ ابو عراق صار نظيف فرحان. خشمك مصبغ، شنو اربلي؟ نذب التمر بالعقول. ونبدل دول الهوش بالموت. قلب.